السلام عليكم، مرحبا بكم في دوريا كويزين. اليوم جبت لكم وصفة مربى درت فيها خليط من الخوخ والمشماش لابريكو. حنا واش عندنا هنايا؟ عندنا كمية من الخوخ والابريكو اللي مقدارها 500 غرام، تساوي 500 غرام مشماش وابريكو، نديرو نص نص. ولا حبيتو تغلبوا لابريكو على الخوخ ولا العكس كما تحبوا. واش نزيدو لهم؟ نزيدو لهم كاس جو تاع البرتقال هكذا. انا عصرت هنا حبه برتقال، واللي ما عندوش حبه برتقال يعصرها، يدير العصير اللي يتباع برا تاع البرتقال، ذوق برتقال. الكاس تاعي هنايا يرفد 250 مليلتر. فوالا، نزيد كاس سكر ونزيد كاس ماء بنفس المقدار، في نفس الكاس نكيل كاس ماء. فوالا، نبداو نخلطوا لي زانغريديون. نديرو البرتقال تاعنا، نزيدو السكر، ونزيدو كاس ماء، هكذا. نخلطوا هاد لي زانغريديون بيان. ونحطهم على نار قليله حتى تطيب الفواكه هذه. هايك الفواكه تاعنا اللي درتها فوق النار. انا واش درت قبل؟ هنا زدت للنار، وكي يبدا يغلي الخليط هذا تاع العصير البرتقال والماء، كي يبداو يغليو نقص لهم كامل ونخليهم يطيبوا على نار قليله. فوالا، هنايا كيما شفتوا في لا كونفيتور تاعنا تجي منكهه بثلاث اذواق. عندنا البرتقال، عندنا لابريكو، عندنا الخوخ. واللي ما عندوش كما قلت لكم عصير البرتقال طبيعي يدير عصير العلب اللي يتباع في الاسواق، يعطينا نفس النتيجه. نخليهم يطيبوا ونكملوا الوصفه ان شاء الله. فوالا، في هذه المرحله هكذا كي يوصل درجه الغليان هكذا نقص للنار كما قلت لكم، ونخليه يطيب غير بالعقل، ونخليه يطيب غير بالعقل حتى يعقد. والفواكه تاعنا هذيك تحافظ على الشكل تاعها كي طيب على نار قليله ما تذوبش، سورتو اللي يحب يخليها هكاك قطع. فوالا، هذه الرغوه هذه اللي راهي من الفوق يحب ينحيها ينحيها. انا دوك نحيها. فوالا، فوالا الكونفيتور تاعنا راهي طابت، شوفوا مازالها قطع. اللي يحب يخليها هكا قطع يخليها. انا كم الاطفال ما ياكلوهاش هكذا قطع، نرحيها كامله. وباش تعرفوا باللي طابت تلقاوها هكذا دبالت كامل، الفاكهه تاعنا دبالت هكا ولا تكرملت. وثاني كمام هاد لو جو هذا تاعها، لو سيرو بلوتو تاعها هذا، كي ديروه في ملعقه تخلوه يبرد تلقاوه يلصق. انا هنا زدت لها سكر فاني، نسيت ما قلت لكمش. وكي تضيفوا سكر فاني هذا ولا لا فاني لازم تضيفوه ولا كونفيتور تاعنا سخونه، جوست تطفوا النار تضيفوه تكون سخونه تعطي لها ذوق مليح. دوك انا نرحي الفواكه تاعي ونقدمها لكم ان شاء الله في الشكل تاعها النهائي. فوالا لا كونفيتور تاعنا رانا تحصلنا على 850 غرام من المربى، خاص كيلو. شوفوا كيفاش جات هنا مازالها سخونه، دوك كي تبرد تزيد تعقد باسكو ريحتها سخونه. لا شوفوها كما قلت لكم، دوك كي تبرد تزيد تعقد. هذه هي المربى تاعنا لليوم، درناها بلابريكو والخوخ وعصير البرتقال.
ان شاء الله تعجبكم. ديروا بها الحلويات تاعكم، تمدوها الاطفال تاعكم يتناولوها احسن ما يتناولوا المربى اللي نشروها من برا. بيسك رانا في بيسك رانا في فصل الفواكه، راه كاينه الفواكه في الاسواق. فوالا هكذا ان شاء الله تجربوا الوصفه هذه تاع المربى، الذوق تاعها رائع. فوالا ما فيهاش حاجه صعيبه، سهله، مام المبتدئات يقدروا يديروها. هكذا نتلاقاو في الخير ان شاء الله، بقاو على خير.